ويسقط بشار الأسد. عاشت سوريا ويسقط بشار الأسد. سوريا لنا وما هي لبيت الأسد. سوريا لنا وما هي لبيت الأسد. بالدم نفديك يا درعا. بالروح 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 بالدم نفديك سوريا. بالروح بالدم نفديك سوريا. 10 10 الشعب السوري 10. خلصنا المظاهرة يا شباب، فرطة العالم راحت حاج، قتلنا العطش. اقلبها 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 اقلبها. الكرتونة بالمزبوط، تعال هات الكرتونة. يلا حيوه. طب الهاتف. بث مباشر. تعال تعال تعال. يلا طلع. ايوه. واحدة من الولد الصغار لك يا ابني، اعطيه بس تصور بيها ماسك عليه. بس بعد شوي هيك. نزل لي نزل لي الخرمة هذيك، تعال هين هين خلاص تعال تعال. يلا خلصتوا؟ بس شوي والله. شوي صغير. يا عمار. شوية صغير. ان شاء الله. ولا شوية يا ابني بعد. لا بعد يا ابني. والبعد عنا هي. الله يعطيكم العافية ونشوفكم ان شاء الله في لقاء. جماعة الرقة حولوا العزاء.